عليكم ورحمة الله وبركاته. وش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله راح ندير طبق المشطو باللحم بقري. اللي تحب ديرها باللحم غنمي ديرها، اللي ديرها بالدجاج تاني تقدر ديرها بالدجاج. واش نحتاجو في الطبق ديالنا؟ قطع تاع اللحم بقري مشطو bien sûr بعد ما نقيتها وشللتها مليح، بصل مقطع هكا مع 3 سنينات توم سكرفشتهم، حبيبات طماطم سكرفشتها تاني، والتوابل عندنا ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، العكري، وقيس 7 مغارف كبار تاع زيت. بسم الله نحطو الزيت تاعنا، نحطو قطع اللحم كل وحده على حساب عدد الافراد ديالهم. انا هنا درت شوية بزيادة. نخلوه يتقلى شوية على نار متوسطه. باش من بعد نزيدولو les épices ديالو. نضربو شوية بصل برك ملي قطعناه مع كمية الثوم هذيك باش يتقلى فيها اللحم ديالنا. يذوب البصل ويطلق الماء ديالو. نحطو التوابل تاعنا، الريحة راهي ما شاء الله. خلوهم يتقلاو على نار قليله. وهنا زدت لها ملعقة تاع طماطم مصبره. بعد ما تقلى اللحم تاعنا نمرقو بماء سخون ونغطو كامل اللحم تاعنا، نغطو غير اللحم برك هكا. انا دوك نغلق على la cocotte ونخليه يطيب في عقله. بعد ما اللحم تاعنا طاب نص طياب نرمو المشطوب. نرمو البصل ديالنا، ونزيدو طوماطيش، وانا نزيد نمرقها بشوية ما برك ماشي بزاف على خاطر البصل والطوماطيش هما دوك يزيدوا يطلقوا الماء. البصل والطوماطيش يطلقوا، ونخليها طيب على نار متوسطه حتى وين توجد لنا. المشطه تاعنا راهي طابت، طفيت عليها bien sûr بعد ما دقت على الملح، لقيتها ناقصه شوية ملح زدت لها. المشطه تاعنا راهي طابت، طفيت عليها bien sûr بعد ما دقت على الملح، لقيتها ناقصه شوية ملح زدت لها. الطبق تاعنا هاوليك هاو جاهز، مرقه حمراء خاطره. على بالي الطبق هذا كامل تعرفوه، كامل تعرفوه تحضروه، بصح معليش نبقاو دائما نذكروا به بناتنا. وبما انه العطلة الصيفية راهي على الابواب، انا نقول لكم خلوا بناتكم يدخلوا للكوزينه في العطلة، وعطوا لهم فرصة، خلوهم يطيبوا، خلوهم يتعلموا، منها يتعلموا منها يعاونوكم. même اذا ما نجحوش في الوصفات اللي يديروهم يعاودوا وينجحوا ان شاء الله باذن الله. واش نقول لكم، طبسي كيما هذا مع مطلوع سخون ما عندي ما نقول لكم، انا ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم. سلام.